طفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في باب الآنية، والآنية هي ما يقل الطعام ونحوه ويوضع فيه حوائج الناس، والآنية في الغالب تصنع من حديد أو من زجاج أو من ما يماثلهما. والأصل في الأواني أنها جائزة وأنها طاهرة، فلا يمنع من نوع من أنواع الأواني إلا بدليل. مما جاء المنع منه آنية الذهب والفضة، فإنه لا يجوز استعمالهما لا في الطهارة ولا في الأكل، ولا يجوز أيضا اتخاذهما، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها، فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة. فقوله لهم في الدنيا ولكم في الآخرة معناه أن المؤمنين لا يملكون آنية الذهب والفضة. قال: وحكم المضبب بهما حكمهما. المراد بالمضبب بهما أن ينكسر الإناء فيلحم ويلصق ويجبر بواسطة الذهب والفضة، إلا أنه استثنى من ذلك الضبة اليسيرة من الفضة، فإنه قد ورد في حديث أنس أن قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم انكسر فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة. وبعض الفقهاء يشترط أن يكون ذلك لحاجة. قال: ويجوز استعمال سائر الآنية الطاهرة. بقية الأواني الأصل فيها الجواز والطهارة. كذلك يجوز استعمال أواني أهل الكتاب وثيابهم، فالأواني التي صنعوها واشتريناها منهم أو استولى عليها المسلمون في الغنيمة، فإنه حينئذ يجوز لنا أن نستعمل أوانيهم، وأوانيهم تعتبر طاهرة إلا إذا علم نجاستها، فحينئذ لا نستعملها. ومن أمثلة ما علمنا نجاسته الأواني التي يطبخون فيها لحم الخنزير، فهذه علمنا نجاستها. ومثله أيضا الأواني التي يوضع فيها الخمور، فهذه علمنا نجاستها، ومن ثم لا نستعملها إلا بعد غسلها. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بغسل آنية الكتاب، وكما جاء في حديث أبي ثعلبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأكل في آنية أهل الكتاب فقال: لا تأكلوا فيها إلا أن لا تجدوا غيرها فاغسلوها ثم كلوا فيها. صوف الميتة وشعرها طاهر. الميتة نجسة إلا أن ما انفصل عنها وما يمكن أن ينفصل حال الحياة فإنه طاهر، ومن أمثلة ذلك الصوف والشعر. فأما بقية أجزاء الميتة فالجمهور يرون أنها نجسة، لأن الله عز وجل قال: حرمت عليكم الميتة، والميتة من أسماء العموم فيشمل جميع أجزائها. وهكذا ما قطع من الحيوان حال حياته فإنه يحكم بموته بحكم الميت منه. مثال ذلك: لو قطعنا رجل الشاة فإننا نقول هذه الرجل ميتة لا يجوز أكلها. أما بالنسبة للجلد فجلد الحيوان المذكى طاهر، مثل الشاة إذا ذبحت وذكيت جلدها طاهر.
أما الحيوانات التي لا يؤكل لحمها فإن جلدها نجس على الصحيح، مثل فراء الثعالب وجلود الثعابين، فهذه نجسة. أما الميتة من بهيمة الأنعام، مثال ذلك شاة ماتت حتف أنفها وبعير مات حتف أنفه، فحينئذ هل يجوز أن نأخذ جلده فنستعمله أو لا؟ في مذهب الإمام أحمد أن جلد الميتة نجس سواء دبغ أو لم يدبغ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تنتفعوا من كنت رخصت لكم في جلود الميتة، فإذا أتاكم كتابي هذا فلا تنتفعوا منها بإيهاب ولا عصب. وهناك قول آخر بأن جلد الميتة يمكن تطهيره إذا كان مما تحله الذكاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وجد شاة ميتة فقال: هل انتفعتم بجلدها؟ قالوا: إنها ميتة. قال: إنما حرم أكلها، كما في الصحيح. عظام الميتات نجسة لأنها من أجزاء الميتة، فتدخل في قوله: حرمت عليكم الميتة. كل الميتات نجسة إلا لأن الله عز وجل يقول: حرمت عليكم الميتة، ويستثنى من ذلك الآدمي، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن لا ينجس، فدل هذا على أنه لا ينجس لا بالحياة ولا بالوفاة. ويدل عليه أن الشريعة جاءت بتغسيل الميت، ولو كان ميت بني آدم نجسا لم ينفعه التغسيل. كذلك يستثنى الحيوان الذي لا يعيش إلا في الماء، فالحيوانات التي لا تعيش إلا في الماء فإن ميتتها طاهرة، من مثل السمك، فالسمك لا يعيش إلا في الماء، ومن ثم فإنه يجوز أكله ولو لم يذكى، وميتته حلال، لقول النبي صلى الله عليه وسلم عن البحر: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. أما الحيوانات التي تعيش في البر والبحر المسمات البرمائية فإنه لا تأخذ هذا الحكم، بل ميتتها نجسة، من مثل التماسيح ومن مثل الضفادع ومن مثل السلحفاة. أما الحيوان الذي يعيش في البر فلا إشكال أن ميتته نجسة. بعض الحيوانات تعيش في المياه المالحة، وبعضها يعيش في المياه الحالية. كلاهما، الحيوان الذي يعيش في المياه المالحة والحيوان الذي يعيش في المياه الحالية ولا يعيش إلا في الماء، فإن ميتته طاهرة. هكذا أيضا ما لا نفس له سائلة، المراد بالنفس الدم، فما ليس له دم سائل ولم يكن متولدا من نجاسة فإنه لا يحتاج إلى زكاة، وميتته حلال طاهرة، وميتته حلال طاهرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم غزا كما قال ابن أبي أوفى: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات نأكل الجراد. ويدل على هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه 3 مرات ثم ليطرحه، الحديث. فدل هذا على أن الماء لم ينجس بوجود الذباب فيه. ثم ذكر المؤلف أحكام قضاء الحاجة، والمراد بقضاء الحاجة ما يخرجه الإنسان من بول وغائط. وتناول الشريعة لهذا الباب دليل على كمالها، وأنها لم تترك شيئا مما يحتاج إليه الناس إلا جاءت بتنظيمه.
هناك آداب يشرع للإنسان عند قضاء الحاجة أن يتأدب بها. أولها أنه عند دخول الخلاء يستحب له أن يقول: بسم الله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث. وزاد بعضهم: ومن الرجس النجس الشيطان الرجيم. والخبث الشر، والخبائث الشياطين، وقيل غير ذلك. وإذا خرج، الأدب الثاني أن الإنسان إذا خرج من الخلاء يستحب له أن يقول: غفرانك، لثبوت هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم. وزاد بعض الفقهاء أنه يستحب له أن يقول: الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. لكن هذه اللفظة لم تثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما وردت بإسناد ضعيف، ومن ثم لا يشرع للإنسان أن يقولها. الأدب الثالث مما يذكره الفقهاء أنه يقدم رجله اليسرى عند الدخول، ويقدم الرجل اليمنى عند الخروج، ويستدلون على ذلك بما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضع يده اليمنى لما يستحسن، ويده اليسرى لما سوى ذلك. وبعض الفقهاء يقول بأن هذا الأثر بعمومه لا يصح أن نستدل به على هذا الموطن، لأن ذاك في اليد وهذا في الرجل. كذلك من الآداب ألا يدخل بشيء فيه اسم الله تعالى، وذلك لأن أسماء الله يستحب تنزيهها. وقد يستدلون على ذلك بما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضع خاتمه عند دخول الخلاء، ولكن هذا إسناد ضعيف لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. ومن ثم فإنه لا حرج على الإنسان فيما لو دخل بشيء فيه ذكر الله، لا على جهة الامتهان له. وقال الأدب الآخر أنه عند الجلوس يعتمد على رجله اليسرى، وورد في ذلك حديث لكنه ضعيف الإسناد. هكذا أيضا يستحب له أن يبتعد عن الناس ويستتر إذا كان يريد قضاء حاجته في الفضاء، لورود ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. قد جاء في حديث المغيرة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب أبعد. وفي حديث المغيرة قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتى حاجته فأبعد في المذهب حتى توارى عني واستتر، حتى توارى عني. وجاء في ذلك أحاديث كثيرة. هكذا أيضا استحب الفقهاء أن يختار المرء عند قضاء الحاجة مكانا رخوة من أجل أن لا يعود الماء عليه، وقد ورد في ذلك حديث عند أبي داود بإسناد فيه رجل مجهول. هكذا قالوا يستحب له ألا يبول في ثقب ولا شق، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن البول في الجحر، لكن هذا الحديث لم يثبت، وإنما ورد بإسناد مرسل. كذلك يجتنب عند قضاء الحاجة المواطن التي ينتفع بها الناس، ومن ذلك الطرقات والظل ونحو هذا مما ينتفع به الناس. فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا اللاعنين. قيل: وما اللاعنان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. قال المؤلف: ولا يستقبل شمسا ولا قمرا، أي أنه عند قضاء الحاجة لا يستقبل الشمس ولا يستقبل القمر، وذلك تكريما لهما. وذكروا أن فيهما من نور الله، ومن ثم لم يناسب أن يستقبلهما حال قضاء الحاجة. وهذا القول ليس عليه دليل،
ولم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم قد نهى أهل المدينة عن استقبال بيت المقدس والكعبة واستدبارهما، فدل هذا نهى عن استقبال الكعبة واستدبارها ببول أو غائط، فلم يبق لهم إلا جهة المشرق والمغرب. وقد ورد في بعض الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يولها ظهره، شرقوا أو غربوا، فدل هذا على أن قولهم لا يستقبل شمسا ولا قمرا قول ضعيف. قال: ولا يستقبل القبلة ولا يستدبرها، لحديث لا تستقبل القبلة بغائط ولا بول. أما بالنسبة لاستقبالهما واستدبارهما في حال الفضاء فهذا قد ورد فيه أحاديث عدة. وأما حال البنيان فقد وقع الاختلاف بين الفقهاء فيه، وظاهر المذهب وظاهر كلام المؤلف أنه لا يستقبل القبلة ولا يستدبرها حتى في البنيان. والقول الثاني بأنه يجوز، وذلك لما ورد في حديث ابن عمر قال: رقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم على حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. وجاء في حديث عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر له أن قوما يكرهون استقبال القبلة بفروجهم فأمر بتحويل مقعدته لجهة القبلة. ثم ذكر المؤلف من آداب قضاء الحاجة أنه إذا انقطع البول فإنه يمسح من أصل ذكره إلى رأسه ثم ينتره ثلاثا، فيبتدئ من أصل الذكر ويسلت ما في الذكر حتى يخرج ما فيه، وهذا يسمى النتر. والنتر قال طائفة بأنه مستحب، وهو ظاهر كلام المؤلف. والقول الثاني بأن النتر هذا غير مستحب لعدم ثبوته عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولعل هذا القول أظهر. قال: ولا يمس ذكره بيمينه ولا يتمسح بيده اليمنى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه ولا يتمسح من الخلاء بيمينه. قال: ثم يستجمر وترا. الاستجمار المراد به تنظيف محل الخارج من السبيلين بواسطة غير الماء، هذا يقال له الاستجمار. ويستحب الاستجمار، يجب عند فقهاء الحنابلة أن يكون 3 فأكثر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من استجمر فليوتر. وجمهور أهل العلم قالوا بأن 3 ليست بواجبة، وإنما الواجب الإنقاء. ثم يستنجي بالماء، يعني أنه يستحب له أن يجمع بين الاستجمار والاستنجاء، والمراد بالاستنجاء تنظيف الخارج من السبيلين بواسطة الماء. فإن اقتصر على الاستجمار ولم يستعمل الماء فحينئذ يجزئه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليذهب معه ب3 أحجار فإنها تجزئ عنه، كما رواه أبو داود. ويشترط في الاجتزاء والاكتفاء بالاستجمار عن الاستنجاء 3 شروط. الشرط الأول أن يكون وترا 3 فأكثر، فإن كان ب1 أو 2 لم يجزئ. الثاني أن ينقي المكان، فإن كان باقي نجاسة فإنه لا يجزئ الاستجمار. الثالث ألا تتجاوز النجاسة مكان الخارج، فإن أصابت الصفحة في الدبر فحينئذ لا بد من الغسل، لأن الفقهاء يرون
أن النجاسات لا يجزئ تنظيفها إلا بغسلها بالماء كما تقدم معنا. ما هي الأمور؟ هناك شرط رابع أيضا، أن يكون ما يستجمر به مما يجوز الاستجمار به، والأصل أن جميع الطاهرات يجوز الاستجمار بها، ما هي من مثل الأوراق، المناديل، الحجارة، كل هذه أشياء طاهرة فيجوز أن يستجمر بها. ويستثنى من ذلك الروث والعظام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تستنجوا بالروث ولا العظام فإنه زاد إخوانكم من الجن. وهكذا أيضا ما كان له حرمة فإنه لا يجوز الاستجمار به. ومن أمثلة ذلك كتب العلم، ومن أمثلة ذلك أيضا الطعام، لأنه منع من الروث والعظام لأنها طعام الجن، فمن باب أولى طعام الآدميين. وهكذا أيضا أجزاء الآدميين لا يجوز الاستجمار بها. ثم ذكر المؤلف بعد ذلك أحكام الوضوء. والوضوء غسل أعضاء مخصوصة من أجل أن يستباح به عدد من الأعمال كالصلاة ومس المصحف. والوضوء قد ذكره الله عز وجل بقوله: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ويشترط للوضوء النية، فمن غسل أعضاءه بدون أن ينوي أن هذا الغسل للوضوء فإنه لا يجزئه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إذن الأمر الأول من أمور الوضوء النية، والنية شرط لصحة الوضوء. الأمر الثاني مما يفعل في الوضوء البسملة، فيقول: بسم الله. وقد اختلف أهل العلم في البسملة ما حكمها، فطائفة يرون أنها ركن، وطائفة يرون أنها واجب، وطائفة يرون أنها مستحبة. والحديث الوارد: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه، هذا لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأسانيده وإن تعددت إلا أن فيها ضعفا شديدا. ثم بعد ذلك يغسل كفيه ثلاثا، وغسل اليدين سنة إلا للقائم من نوم الليل، وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغسل يديه ثلاثا قبل الوضوء. ثم بعد ذلك يتمضمض، والمضمضة إدخال الماء في الفم، ومن تمام المضمضة أن يدير الماء في فمه. والمستحب أن تكون المضمضة ثلاثا، وهكذا أيضا يستنشق ثلاثا. والمراد بالاستنشاق أن يدخل الماء في أنفه فيسحبه. وبعد ذلك قد يجمع بين المضمضة ثلاثا والاستنشاق ثلاثا بغرفة واحدة، غرفة واحدة يتمضمض ويستنشق بها ثلاثا ثلاثا، وقد يفعله بثلاث غرفات، كل غرفة يتمضمض فيها ويستنشق، كل غرفة يتمضمض فيها ويستنشق. وقد اختلف الفقهاء في حكم المضمضة والاستنشاق، والمذهب على أن المضمضة والاستنشاق واجبان من واجبات الطهارة، سواء كانت الصغرى أو الكبرى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فليستنثر، من توضأ فليستنثر. لعلنا نترك تفاصيل الوضوء للدرس القادم. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لخيري الدنيا والآخرة، وأن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين.
هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.